voiture. Bien sûr. Suissi Saif, je suis le directeur régional BSB Toyota Sahel. Enchanté. Enchanté, si je connais rien. Mehdi Chebchoub, Tcharfou. Maghroum El Krahab depuis longtemps. Donc ça tombe bien, j'ai fait la marque Lola Falan, Ouais. Toyota, la marque la plus vendue au monde. Bien sûr, qui n'a qu'une Toyota, on fiabilité, on tenue de route, on sécurité. Et surtout, les modèles جدد توا ولات عندنا finition ياسر مزيانة. Et avec les équipements de confort, tout ce qui est high-tech, connectivité, qui تشوف les écrans tactiles pratiquement في les modèles نتاعنا الكل. اللي انت dès que تطلع في الكراب تكونكتي تليفونك دونك بلوتوث ولا بالواي فاي. عندك ابل كاربلاي والاندرويد بيان سور اندرويد اوتو والابل كارت بلاي. ان افونتاج حتى فيزافي لي زابليكاسيون اللي موجودين عندك في التليفون يوليو كلهم موجودين عندك في الكرهبه. انت توا ديجا تسوق في ياريس لا نوفيل ياريس 2021 في تصنع في فرنسا المعمل نتاع تويوتا في فرنسا. انسامبلي في فرنسا. عندكم معمل ديجا بيان معناتها تعمل هو سبيسيالمون بور ياريس من الاول اول ما طلعت ياريس. Exactement, oui, pour Yaris. En plus que ça, déjà Yaris, ce modèle-là, élu meilleur design 2021 en Europe. Déjà, on a eu ce trophée-là. D'accord. Et la stratégie de notre constructeur Toyota, c'est tout ce qui est bouton, de كل قاعد ينحي فيه. D'accord. La preuve كي تشوف الكرهبة تلقى روحك عندك الفولون ابار ليكران تاعك واحد الكل. مي مشيت الكرهبة في لو سيستيم سورتو اون بارل دو سيستيم لو سيستيم دو سيكوريتي. الكرهبة كي تشوفها il est très bien équipé niveau sécurité. كي نحكيو مثال لونتين شارك هذاك كي كونكتي واي فاي مع الواحد يولي هو اللونتين اللي يجبد لك ريزو. داكور مش انتين نتاع راديو برك. لا مش انتين نتاع راديو. داكور. دونك حتى في الديزامبلاسمون كيما نقولوها بعاد وتلقاها فماش كوفرتور كبيره هو يعاونك برشا على الكونيكتيفيتي. وان بلوس كي تحل الواي فاي تحل الانترنت الواي فاي تحل في الكهرباء الكل. بور تو لي معناتها لي مومبر اللي مركبين في الكهرباء. حاجه اخرى زاد فما دي مانيبيولاسيون يعملهم الكوندكتور سويت لهذوما الكهرباء اللي سو كومبورت. مثال واحد طلع ما عرفش تعب مريض ولا الى بيردو كونسيونس ولا حاجه. فما تيب دو كوندويت كهرباء تشلق بالكوندكتور اللي هو ماهوش هي دي كابتور واحد الكل. دونك يدور فولون معناها دانكو يمين يسار مع ضربين فران ولا حاجه. ديجا في السيكوريتي البريسيون تاع الموتور تيحط الموتي. اوكي معناتها لا سيكوريتي نتاع لي باساجي ونتاع الكوندكتور او ميم طون تكنولوجيك او نيفو معناتها نقصت لي بوطون كل شيء باش يبدا الكوندكتور بلو كونسونطري على الشمال تاعو. وان بلوس on parle de plaisir de conduire. Donc يخلي ديما notre conducteur وتويوتا ديما يبدا مرتاح ويحس روحه اون سيكوريتي. انا اول مره نسوق تويوتا وبديت بالياريس مون سونتيمون الاولاني يد دو كونفور وثم حتى سسبونسيون فوتري على الاخر.
Exactement. تري كونفورتابل معناتها سي ان سونتيمون ديريكتومون من الزوز متر الاولانيين اكزاكتومون وتحس روحك اون سيكوريتي راه كي تشد الفولون واحد يقول لك اكزاكتومون بوزيسيون كوندويت الكرسي عالي زاد الكياس واضح كوتي فيزيبيليتي لي روتروفيزور كبار زاد اي في براتيكمون في لي بوان نتاعك الكل تلقى روحك ديجا تشوف الطريق مليح ثم ترافاي كبير الحق معناتها اكزاكتومون وحوايج اخرى زاد لي زارونجمون نشوف فيهم هوني احلاهم هذوما هنا بيان سور اي لي زارونجمون بارتو عندنا ليغاسيون كيفاش مخبيه تخش عليها مش موجوده اونتري يو اس بي من هنا عندك ان اورديناتور دو بور سنترال اللي يجي في الكونتور ابار كيما جبت لك تو عندنا ليكرون يعطيك لي ديتاي نتاع الكهرباء الكل تو سكي كونسوماسيون الكل عندنا فولون ملتي فونكسيون فولون اس بي سبورتيف بيان سور اونت تلقى فيه ديجا الفوليوم وتلقى فيه تو سكي مانيبيولاسيون بالتليفون والكل فوكال ثم زاد الكوموند فوكال الكوموند فوكال هاكا ديجا موجوده اي ابليكاسيون موجوده عندك على الاورديناتور دو بور تطلبها بصوتك ابار اللي انت ليكرون تاعنا تاكتيل دونك انت تطلب الابليكاسيون وهذا يدخل ديما في لي ميزور دو سيكوريتي اللي عملتهم تويوتا باش تخلي ديما الكوندكتور بلو كونفور شنو اخر دونك زاد في السيكوريتي الله لا يقدر في كا نتاع اكسيدون ولا حاجه الكرهبه ديجا سانتور هذا اون 3 بوان فما دي بروبليم اللي بعد ساعات في شوك كبيره السانتور تنجم ترجع لك على التراكس نتاعك تنجم تكسره لك دونك هذه تقعد تتبع في الشوك دونك تولي تتبع لا بوزيسيون نتاع البدن اللي توقفوا قبل ما معناها تكبس عليه صحيح بالضبط دونك الى مورتي الشوك نتاع الكوندكتور ولا الباساجي اللي حاط السانتور قداش فيها من ايرباك الياريس هذيا؟ ديجا فيها 6 ايرباك دونك كوندكتور باساجي ريدو لاتيرو ولانه برشا كراها في الكاتيجوري هذه في تونس 2 ايرباك 4 ايرباك هنا ثم دي نورم اوروبيان كاسحه معناتها ما تيحش شنو؟ لا تبارك الله ما تيح الجو برو لا هنا ثم قوم وتابلو دو بور زاد تبارك الله دونك جد الياريس نحكي اون بارل توجور الموديل اللي قاطع في ليسي نتاعو اللي هو 72 شوفو ديناميك و4 شوفو في الكارت جريس اكزاكتومون تسخن الكهرباء ولا نغسامي ولا زيت طيح روحها بروحها بعد باش ما تضربش موتور معناتها تألس بلوك ما عادش حاب تخدم معناتها تكتب لك تشيك موتور وتسكت معناها راك فما كيلكو بار زيت ناقص ماء ناقص باش ما تدخلش في معناها بروبليم اخر نتاع موتور ولا نتاع الموتور ولانه 3 سيلندر ديما يقولوا اللي فيه شويه فيبراسيون 3 سيلندر افيك دي سيلندري كبار وان بلوس تلقى في كل سيلندري تلقى 2 انجكتور اللي فما كومبيسيون توتال نتاع ليسونس الموجوده اللي يعطيك اكثر بيسونس للموتور وينقص الحس وينقص لك الحس تسوق وعطيت رومارك في بلاصتها اللي لي فيتر نتاع الياريس سون دوبل دونك كي تهبط بالله باش تلقى من قدام كي تشوف تلقى اللي اون دوبل تلقى زوز كي يقولوا دوبل فيتراج تو نشوفهم بعد التلفزيون تلقى روحك حتى نيفو انسونوريزاسيون بيان سور ils ont beaucoup travaillé على ce modèle là surtout كي تشوف الارجيسور داري حاطينه الكهرباء زادوا عرضوا فيها سكولتي على الاخر ولا سكولتي كي تشوفها من البلايص الكل منحوته بالحق فنيه على الاخر اكزاكتومون خاطر ديما هما يقولوا لي جابوني يعملوا اكثر على الفيابيليتي وعلى الميكانيك وعلى الارغونومي مي الديزاين سي اكسسوار بالنسبه لهم تو بالحق ماشيين مع بعضهم ماشيين مع بعضهم الزوز خاطر تحب ولا تكره نعرف كليونات تويوتا ما يقعدش يخمم برشا باش يشري تويوتا اما يلوجوا على دي كليون اللي يحبوا على كهرباء مزيانه وزاده سورتو نحكيو حتى لي ماتريول اللي معموله بها الكهرباء ترتب دبور موسي كلها موسي فهمت وانا حبيت انا شويه كوير هكا في المود فيتاس والفولون اسكو ثم اون اوتر مثلا اون جام في الياريس بون الفيرسيون هذه تو اللي كوميرسياليزي في تونس دونك احنا ديما باش تخموا تجيبوا لنا حاجه il se peut نجموا نجيبوا مي فما ديما ان ايتود مارشي في الكو نتاع البري معناها تو هذه قداش البري نتاعها البري هذه توا 52800 بري داكور معناها تي تي سي
en TTC prix de lancement نحكيو. D'accord. Donc par rapport à la concurrence, on est très bien placé. نحكيو على كهرباء rapport qualité-prix et surtout نحكيو على motorisation, équipement et stabilité et le plaisir de conduire. D'accord. حتى الكونسوماسيون ديجا 5 litres. Le moteur في الياليز ce moteur là déjà il est très sollicité عند les clients internes Toyota, zéro réclamation, moteur il est puissant, en même temps économique. في توربو ولا حاجه ولا alimentation مش alimenté atmosphérique. Moteur atmosphérique avec une chaîne métallique. Donc Toyota معروفه في les moteurs نتاعها كل. Donc ce sont des moteurs très fiables. En plus ديما معناها تلقى روحك لو رابور معناها فيتيس كونسوماسيون تلقاه موجود في كرهبنا الكل. تلقى روحك في كهرباء puissante en même temps économique. Bien sûr ce sont des technologies Toyota اللي ديما هي كانت ديما الاولى وسابقه avec tout ناخذوا التكنولوجيا هيبريد اللي هي توا ديجا مكتسحه العالم. واحنا تويوتا بالنسبه تويوتا اول كونستركتور يدخل كونسيسيونير بلوتو يدخل ليبريد en Tunisie. Donc في براتيكمون 5e ولا 6e جينيراسيون تاعو مهبطناهم في لي موديل نتاعنا الرافكات لي سوفي الرافكات اللي عملت الجديده. ديجا احنا في المهديه لما عندنا وعندنا لا كورولا سودان اللي هي équipée par la technologie hybride اللي هو سي لافنير معناها كهرباء. وهي مقتنعه تويوتا بارابور للالكتريك 100% الكتريك. قالوا علاش احنا سي اون ميتريز بيان ليبريد pourquoi avoir une voiture électrique اللي هي ثم اون شارج تشارجيها وتنجم تنجم تصير une panne d'électricité في اما الهيبريد vous aurez pas la exactement ce problème là. En plus l'hybride راهو كهرباء اللي autonome تشارجي روحها بروحها ما عندكش vous n'avez pas besoin باش تشوف بورن باش تشارجي بيه. دونك هو شنيا الهيبريد فما موتور اتموسفيريك عادي فما موتور الكتريك وين فما لا كونسوماسيون تبدا إلفي هي لوتيليزاسيون وسط البلاد. فلي رابور الصغار بروميير دوزيام وقت الكهرباء يدوموند بوكو دينيرجي وقت فما دوموند بوكو دو كونسوماسيون باش تخرج الكهرباء وحده الكل. وهذا وين تلقاه لا بلوبار تلقاه في وسط البلاد وحده الكل. تيل فاسون ليبريد وين الانترفونسيون تاع الموتور الكتريك كي نبداو نروليو اقل من 70 كيلومتر في الساعه لو موتور ديجا الكتريك يسانترفيان كيفاش ديجا تمشي يديكلونش كي تبدا باتري معبيه بيان سور هي تشارجي روحها بروحها يخدم الموتور الكتريك. دونك نحكيو على زيرو كونسوماسيون دي كو تيح الباتري ديريكتومون يديكلونش الموتور اتموسفيريك اللي سانكرونيزي بيناتهم الزوز. وكيفاش يتشارج الباتري نتاعنا تحفونا برشا سيون ناخذ شي فوتو. دونك بالفريناج ديسيليراسيون اون بلوس الموتور اتموسفيريك يبدا يدور ديجا يبدا يعطي الانرجي للباتري اللي باش تلقاها انت الموتور معناها هيبريد. دونك يتشارج بالديسيليراسيون فريناج يستعمل الفران en plus rotation des roues avec le moteur atmosphérique. Donc ديما charger le batterie. Donc tout ce qui est énergie باش تخرج ولا تاخذها هي الباتري وانت تستعملها في اليوتيليزاسيون تاعك بيان سور كي تبدا في وسط البلاد كي يبدا بيان سور تمشي اقل من 70 كيلومتر في الساعه. معناتها في ديتاي في الديزاين لي فار كيفاش معمولين لي فار تشوفهم سورتو هي تبدل الديزاين نتاعها كل من البارح ولات كيما نقولوا كيما حكينا من بكري بلوس تشوف لاسبي سبورتيف تشوف الباتكيس اللي موجوده كيفاش بور الايروديناميك تاع الكهرباء بور لا ستابيليتي في الطريق اي سورتو ديما ترافير سقف عجبني برشا لي دوبل بوس بيان سور دوبل بوس بور ديما نحكيو لايراسيون كيفاش الباساج نتاع الهواء باش يخلي ديما الكهرباء ستابل في الطريق فهمت. داكور دونك تويوتا ديما توتي كالكولي حتى الواحد حتى الوحدات هذوما زاد كيفاش معمولين باش الهواء ما بيان سور لايروديناميك كي تشوفها زاد كهرباء ترو فوتوريست افيك لي لين البوندو نوار كونتينيتي بين الفو اريير كي تشوف
في اريير ولا كونتينيتي في الكوفر اريير مع لا بارتي اللي موجوده من غادي. الرابيل نتاع المارش اريير تلقى ان فو من اللوطه اللي نبه ويضوي لك ديجا كي تجي تبدا توخر يضوي لك البلاصه اللي انت قاعده توخر فيها. كهرباء تشوفها كهرباء كي تشوف بيان بوزي سور سيرو مسكلي. تحس هنا البارتي هذه كيفاش بومبي منا وترجع لنا هكا مع الباب. هذاك الكل بور الايروديناميك تاع الكهرباء وبور لا ستابيليتي كي تبدا تصور. سورتو شفت هذوما زاد لي بتي ديتاي هذوما بتي ديتاي هذوكم دي ريفليكتور داغ باش يكسروا الهواء اللي باش ديما تخلي الكهرباء. وهذا راهو يدخل ديما في لا كونسوماسيون وين يلقى الهواء منين الديجاجمون تاعو لا كونسوماسيون تاع خاطر ديما نبداو الكهرباء تبدا كونت الريح ولا حاجه ديما تبدا فورس اكثر فهمت. كي تلقى لي باساج داير موجودين في الكهرباء واحد الكل الكهرباء تولي بلو فلويد في الطريق وكونسوماسيون سيلونسيوز اون بلوس تلقى روحك بلو ستاب وتلقى روحك الكهرباء في الكوندويت نتاعها تحس روحك اون سيكوريتي فهمت. حتى زاد الديزاين تشوف تاع الباراشوك من قدام لي زونتري دير كي تشوف زاد الباراشوك مخدوم. نشوف لاسبي سبورتيف في الكهرباء برشا. حتى لي فو باللي لونتي اي لي فو اون لونتي باش تعطي كليراج بلو معناتها في البلايص الكل يكون نفس الكاليتي نتاع الكليراج. اكزاكتومون تبداش بلاصه ضاويه برشا. اكزاكتومون لا ريبارتيسيون تاع Elle est bien dessinée, je pense qu'elle est belle. Déjà, quand l'Europe il est élu meilleur design في l'Europe 2021. Ouais. لا في الحق معناتها ما يعطيوش هكاك برا هما في الأوروب بارابور. كي تشوف لهنا توا حتى في ليرو كي تشوف الفالف هذا الفالف حديد لهنا هذا الفالف الحديد هذا فيه كابتور هو اللي يعطيك في كل عجله فما كابتور يعطيك البريسيون تاع الهواء في الاورديناتور دو بور موجود. يعطيهم لك كل عجله ولا الكل؟ يعطيهم لك لي 4 كل عجله شنو البريسيون تاعها وشنو هذه موجوده كان في الكراب اكزاكتومون قدام وسبورتيف وكل شيء. اكزاكتومون هاك علاش ديما قلت لك في الفولي سيكوريتي كهرباء الي تري تري سيكوريزي. حتى البادكيس نتاعها بادكيس هي نحكيو عريضه على لاسبي سبورتيف اللي موجود في الكهرباء فهمت. سورتو افيك لا كولور هذه بلون ناكري شونجون في الواحد سي بو. سي دو سيري ديجا تخرج والظهر حتى لي فورم نتاعها يظهر ديما لا كولور بلونش ديما تخرج الكابر الفوليوم تاع الكهرباء. وي لا بالحق سي بالنسبه لكلكان اللي في وسط البلاد يحب كهرباء ايكونوميك كونفورتابل حتى كي يحب يعمل تنقيزه هكا برا الواحد امور امريكا في الياليس سي كيما نقولوا لو برودوي اللي il répond les attentes تاع الكوندكتور والكونسوماتور اون جينيرال التونسي. كهرباء سبورتيف ديزاين مزيان كونفور sécurité tout ce qui est high-tech ou tout ce qui est connectivité موجودة فيها كهربتنا et surtout نحكيو على لو رابور كاليتي بري. دونك بي اس بي ديما تخمم ديما في الكونسوماتور نتاعها التونسي سورتو في ليتود دي بري كي نهبطوا موديل في المارشي. يعطيك الصحة. تري بيان يعيشك يعيشك. دونك كملنا الليسي مع تويوتا ياريس ان شاء الله عجبكم و ا تري بيانتو. باي باي.